Voilà, donc salam alaikum, مرحبا بكم في هذه الفيديو قصيرة. سي جوست بور فوز اكسبليكي كيفاش تيليشارجيو بي سي سكوير، كيفاش تانستاليوه، كيفاش نتيستيوه. دونك فوالا، اول حاجة عندنا هذاك لو ليان غادي ندخلوه في النافيغاتور، كيحط لنا فتحنا الدوسي ديال ون درايف. دونك كاينه هنايا بليزيور دوكيمون، كاينه هنايا البروبليم سيت ديال غيرس كود 2 العام اللي فات، كاينه اون اناليز ديالو صايبها منصف، وكاينه لو زيب ديالنا. دونك هاد لو زيب ديالنا غنتيليشارجيوه. سي سامبل كو سا. واش تحط في تيليشارجمون بزاف. الكونيكسيون معرفتش مالها. فوالا هي تلونسات ماشي مشكل. دونك غادي نجيو تيليشارجمون، غادي نلقاوه هنايا، هاو عليه نكمل. ما فيهش بزاف سينو تقدروا تجيبوه من لو سيت ديالو. دونك ديروا بي سي سكوير داونلود، نجيبوه من هنا. فوالا، ممكن تعمر دي زانفورماسيون، ممكن جاست داونلود. فينالمون سي لا ميم شوز. كاينه دي فيرسيون هنا، شوفوا هذا مالو بوس ريزيوم. ها هو جا. دونك هذا ممكن نحطوه مثلا في سي دو بوان ولا دي دو بوان مثلا. يس فوالا. هنا غادي نديرو واحد اكسترير ايسي. فوالا. دونك هنا كاينه دي راكورسي، هاد لي راكورسي ابارامون ما خدامينش. هنا عندنا دي دوسي، كاينه دوسي سامبل فيه دي سوليسيون، كاينه لايبراري معنا ما نديرو بهم، داتا معنا ما نديرو بهم، باينري فيه لي بينير اللي غنخدمو بهم. دونك ممكن هذا نديرو نكريو ان راكورسي مثلا. راكورسي، هاد الراكورسي نحطو حنا كاع في البيرو، نحطو كاع في البيرو هنايا. دونك اون توكا في لا كومبيتيسيون غادي يكون عندكم راكورسي ديال بي سي سكوير في البيرو، غتخدمو بأوبونتو. فوالا. دونك ها هو تلونسا، اون فوا كندوب كليكي عليه كيتلونسا. هنايا غادي ديروا لو لوغين اللي غيتكومونيكي لكم. دابا بوغ هاد لا بيريود ديسي كاين واحد 20 كونط مكريه، مثلا ديروا تيم 11، لو مود باس هو تيم 11، ولكن نتوما يكون عندكم ان مود باس ديفيرون. دونك هنا غادي نلونسيو. فوالا. دونك درت ان كونتيست اللي فيه 48 ساعه دابا غير بوغ فاميلياريزي. هنا عندنا لا فينيتر ديالنا. لا فينيتر ديالنا شنو فيها بليزيور فولي. كاينه سابميت ران، كاينه فيو ران، كاينه لي كلاريفيكاسيون. نصيفط كلاريفيكاسيون، نشوف لي كلاريفيكاسيون اللي تصيفط هنا الا بغيت نشوف لي لوغ اكسيتيرا. دونك اختاروا ان بروبليم. هنا كاين ان بروبليم سامبل ديال كنقرا جوج ارقام وكنافيشي لا سوم ديالهم. كنختار لو لونغاج دو بروغراماسيون اللي بغيت وكنسيليكسيوني لي فيشي. Donc pour le fichier, déjà j'ai préparé une solution هنايا. شوفوا مثلا هذا ديال جافا. فوالا. دونك كتحل لو فيشي stdin، كتقرا لو نومبر ديال لي كا، كديكلاري دو فاريابل، كنديرو ان بوكل، كنقراو الفاريابل الاولى لا فاريابل الثانيه. دونك الا صيفطنا هذا الكود غيعطينا اكسبتد، ولكن باش نجربو نديرو حنايا ا بي مثلا. دونك ا بي غادي نسيليكسيونيو هذاك لو كود على حساب فين حاطين لو كود ديالكم. مثلا دينا في داونلود، نديرو sum.java. نقدروا نتيستيو قبل ما
نصيفطو. دونك بما انه كيقرب الاس تي دي ان غادي يسولنا ملي نجيبو لي فيشي ديال لو تيست ديالنا. Je sais pas pourquoi ça prend beaucoup de temps, ماشي مشكل. Donc c'est pas grave، نقدروا نصيفطو نيشان. فوالا حنا صيفطنا سابميت، كيجينا هاد لا فونيتر ديال لا كونفيرماسيون كيقول لك واش بغيتي هاد لو بروبليم بهاد لو لونغاج دو بروغراماسيون هاد لي فيشي هو اللي تصيفطو، كتقول له يس. فوالا دونك هادي سي كونفيرماسيون بانه راه تصابميتا السيستم. اوكي دونك هنا جاتنا لا ريبونس من عند لو جاج بانه نو سي رونغ انسر. اوكي كي شفنا هنايا غادي نلقاو ليستوريك ديالنا رونغ انسر. نشوفوا الكلاسمون شنو وقع في الطابل كلاسمون. دونك بور لو مومون كاينه دابا السكور بورد هو ترينين. دونك الا لاحظتوا هنايا كاين ديجا واحد ليكيب صايبت ان بروبليم. دونك كاينه هنا كيكونوا لي ليست دي بروبليم الوقت. دونك هنايا تيم 11 ديالنا هي هادي، ها هي ديجا عندها اون طونطاتيف غلطه. هذا في لوطخ كوتي داير جاج. دونك ماشي مشكل، نرجعوا للكود ديالنا مثلا نقدو نصلحوه مثلا شي شويه، ولا كاع حنايا نحلوه ب نوتر لونغاج، نحلوه مثلا بلو لونغاج سي. دونك هنايا سي لا ميم شوز، كديكلاري لي فاريابل، كتسكاني الاول الثاني، كتافيشي لا سوم. نورمالمون سي يكون صحيح. لو ميم بروبليم، عندنا بروبليم واحد نختارو مثلا سي ولا سي بلاس بلاس، سي لا ميم كوموند اللي كتكومبيلي. فوالا لو فيشي نشوفو التيست دابا واش غتخدم ولا لا. ما عرفتش، ممكن كاين شي بروبليم في البات ديك الساعات نشوفو. دونك نديرو لا تيرمينيت با بروبليم، نسابميتيو. فوالا ميساج دو كونفيرماسيون يس. اوكي ها هو تصيفط، ها لا ريبونس جات من عند جاج فيها هادي يس خطره. دونك هنايا في ليستوريك ديالنا كنشوفو كاع لي كما لاحظتوا لو ميم بروبليم ممكن تطوني فيه في جافا اولا تقلب سي بلس بلس ولا بيتون، ولا ما كاينش مشكل. دونك هنايا في لي كلاريفيكاسيون نقدر نطرح اون كيسيون جينيرال ولا كيسيون على هاد البروبليم كلار سامبل. كنصيفط لا كلاريفيكاسيون وي. لوطخ كوتي بالنسبه للجاج ها هو غادي تجي عنده كلاريفيكاسيون هنايا. فوالا دونك ممكن يجاوب اون ريبونس، ممكن يدير ديفولت انسر. وهنايا الا كانت لا كيسيون مهمه كيكوشي هاد اللعيبه باش كتصيفط لي بارتيسيبون كامل. فوالا دونك هي لا ريبونس جات. بالنسبه ليكيب هي جات الجواب على السؤال ديالو. فوالا دونك نرجعو نشوفو دابا السكور بورد، ها هو تاكتواليزا بوحدو. فوالا دونك ابخي دو طونطاتيف هو تحل البروبليم ها نوض دقايق. فاسبيرو انه يكون هذا الفيديو زعما واضح اكسيتيرا. الناس اللي كيخدموا شي شويه بالكوموند لاين يعني ممكن سي بلي فاسيل، كتدخل لا لين دو كوموند كتمشي للبلاصه فين حطيتي البي سي سكوير. دونك ممكن ندير الباينري ونحل لونسيه من هنايا بي سي تو تيم بحال هكا، ما تلونساش من هنايا. شوفوا ندخلو للبيت هنايا بي سي تو تيم بوان بات. فوالا هو خدم. دونك سي لا ميم شوز. شوفوا شي ايكيب اخرى مثلا نديرو نفس بيتون مثلا. بيتون
بون هاد البوطون ديال التيست ماشي ضروري يخدم، خاصنا نفيريفيو كيخدم لي بأون اوتر فيرسيون، يمكن خاصنا نقادو البات ولا شي حاجه، ما علينا. ولكن الا سبميتينا دونك لا ميم شوز بيتون راه جات جاوب جاتنا اليس. اوكي actualiser le scoreboard alors l'équipe pratique. Donc voilà, espérons يكون هاد الفيديو plus clair que l'autre et نتمنوا تشاركوا بكثافه معنا غدا ان شاء الله.